عليه ما نعملوش les bougies cire d'abeille وعملنا ال verre soufflé ونعملوا peinture à main باش نجموا نحطوها à l'extérieur. عسلامة، مرحبا بكم. أنا سهيلة الذيبي، fondatrice نتاع la marque. أنا مغرومة برشا بال tout ce qui هو تونسي. Alors تو قاعدين يعملوا consommation نتاع des bougies، نتاع حاجات فيها des décors للدار. جيت على بالي قلت عليه ما نعملوش les bougies cire d'abeille، هكاك حاجة bio، au même temps نعملوا الواحد ال socle نتاعها céramique، bois d'olivier، نحاس. والفكرة بدات من هوني، بدينا نعملوا هذيا سيراميك نتاعنا بال peinture à main، ومن داخل عندنا الشمعة اللي تفوح الدار، سواء تشعلها ولا هي طافية، au même temps مزيانة comme décor باش تحطها في الدار. وعملنا ال verre soufflé. الريحة قاعدين نستعملوا في الروايح التونسية اللي هي كما الياسمين، العود، العطرشية، ال vanille، ال jasmin. وكل مرة نعملوا روايح جدد توانسة، حتى من الورود نتاعنا احنا، ونخلطوا ونطلعوا بارفانات جدد. احنا l'atelier عندنا deux ateliers، واحد في حمامات والاخر في سكرة، وعندنا البيرو نتاعنا في باردو. ونحاولوا نخدموا معنا اكثر نساء نتاع تونس، منهم نساء سجنان، نمشيو ناخذوا منهم les biscuits، les tortillas، l'article نتاعهم، ومن بعد احنا نخدموه، نعملوا له couche résine ونعملوا peinture à main باش نجموا نحطوها à l'extérieur.